بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إذا شفنا في لاكتيفيتي 1 شفنا فيها لي زاتوم، شفنا فيها لا ستركتور دو لاتوم. شفنا النماذج التاريخية ديال لاتوم، نموذج ديال تومسون، نموذج ديال روترفورد، نموذج ديال بور، وأخيرا النموذج ديال شرودينغر. داكوغ. دونك هادوك النماذج ديال لي زاتوم، وعرفنا لاتوم أنها كتكون من نواة، يعني تحيط بها سحابة من الإلكترونات. داكوغ. دونك هذيك النواة يعني تعرفنا عليها في لاكتيفيتي نيميرو 1. دابا هذه لاكتيفيتي نيميرو 2، لي زيون الايونات غنتعرفوا في هاد لاكتيفيتي، غنتعرفوا على لي زيون. دونك ميزون سيتياسيون sur l'étiquette d'une eau minérale. يعني في ليتيكيت سافدير نيتيكيتا ديال قنينه ديال الماء المعدني. دوكيمون 2. فين هي دوكيمون 2؟ فوالا هذه هي دوكيمون 2. دونك دوكيمون 2 فوالا ها هي دوكيمون 2 ايتيكيت دو لو مينيرال، يعني واحد يعني مجموعه ديال المعطيات اللي كاينه كتعطينا المكونات ديال هذاك الماء المعدني. المكونات ديالو مناش كيتكون من كالسيوم CA2+، مغنيسيوم Mg2+. ثم الكميه ديالو، يعني مثلا الكالسيوم CA2+، الكميه ديالو 243 ملغ بار لتر. المغنيسيوم Mg2+، الكميه ديالو 77 ملغ بار لتر. الصوديوم Na+، 45 ملغ بار لتر. بوتاسيوم K+، 8 ملغ بار لتر. سلفات اللي هو SO4 الكميه ديالو 675 ملغ بار لتر. بيكربونات HCO3- يعني 295 ملغ بار لتر. الكلورور يعني 66 ملغ بار لتر. الفلور يعني 1.3 ملغ بار لتر. النيترات اللي هو NO-3 أقل من 1 ملغ بار لتر. ريزيدو أسك، دونك هنايا هاد القضية ديال ريزيدو أسك يعني 180 degrés Celsius، يعني 1334 ملغ بار لتر. فوالا. دونك كيف ما كتلاحظوا عندنا المكونات ديال اللي كاين، يعني لي مينيرو اللي كاينين في هذيك، يعني في هذيك يعني هذيك لا بوتاي ديال الماء المعدني فيها هاد لي مينيرو هادو، والكميات ديالها كاين لي مينيرو اللي هما يعني مزيانين بور لورغانيزم، مزيانين بالنسبه لا سونتي. مثلا عندنا المغنيسيوم اللي مزيان بالنسبه لهذا. فوالا. عندنا الكالسيوم والصوديوم، المهم يعني عندنا مجموعه ديال لي مينيرو. ولكن شنو تنلاحظوا هو هذيك الرمز ديال كا هو الرمز ديال الكالسيوم. داكوغ. هذيك 2+ لاش. Mg هو الرمز ديال المغنيسيوم، هذيك 2+ لاش الى اخره. يعني هذوك الرموز اللي كاينه في هذا لاش. دونك هذا هو اللي غادي نتعرفوا عليه من خلال هذا الدرس هذا. داكوغ. دونك لا ميزون سيتياسيون قال لك هذيك سور اون ايتيكيت دو لو مينيرال اللي لقيناها في دوكيمون 2 on trouve des formules chimiques portant des significations positives et des signes positifs et des signes négatifs. دونك في هذيك ليتيكيت كنلقاو دي فورمول، يعني كنلقاو دي فورمول شيميك، يعني كنلقاو صيغ كيميائيه بورتون تحمل دي سين بوزيتيف، يعني في الراس ديالها كاين دي سين بوزيتيف اي دي سين نيجاتيف. يعني كيف ما كتشوفوا هنايا عندك كالسيوم فيه دي سين بوزيتيف، ولا عندك السلفات فيه سين نيجاتيف. دونك فوالا، يعني كاين دي سين بوزيتيف وكاين دي سين نيجاتيف. فوالا. دونك هذه هي لا ميزوستياسيون. دونك كومون s'appeler ces entités chimiques. Donc, des entités chimiques, هما les ions, tout simplement. Ce sont des ions. D'accord. ما تخلطوش ما بين الايون والالكترون، ما تخلطوش بيناتهم. الايون راه جزيئه ناقص منها الكترون او زيد فيها الكترون، او الكترونات او ناقص منها الكترونات او زيدين فيها الكترونات. دونك هادو هما لي زيون. الالكترون راه هو الالكترون اللي تيدور حول النواه ديال لاطوم. Donc, comment s'appellent ces entités chimiques? Voilà, ce sont des ions.
comment se forment-ils à partir des atomes. يعني كيفاش كيتكونوا هاد لي زيون كيفاش كيتكونوا à partir des atomes. دونك غادي نشوفوا هاد الشيء هذا من خلال هاد لي دوكيمون اللي عندنا. دونك عندنا document 1, هذا c'est le document 1, modèle des atomes de sodium, du chlorure et de leur ion. يعني هذا الموديل موديل دي زاتوم يعني الذرات ديال الصوديوم ديال الكلور et leur ion. Donc voilà, عندنا les ions sont des atomes ou groupements d'atomes dont les électroneutralités n'est pas respectée. Donc les ions الايونات هم عبارة عن سواء اما ذرات او تجمع لذرات يعني جزيئات تجمع لذرات dont l'électroneutralité يعني الالكترو يعني الحيادية الإلكترونية n'est pas respectée غير محترمة يعني غير مطبقة. نورمالمون يعني ذرة أو يعني جزيئة جروبمون داتوم خاصها تكون نوتر، خاص يكون الإلكترونيغاتيفيتي ديالها زيرو. دابا هاد لي زيون الإلكترونيغاتيفيتي ديالهم ماشي زيرو. فوالا هذا هو الفرق، هو هذا. إذا غادي نشوفوا من خلال هاد النواة هادي. هانتوما شوفوا النواة، يعني عندنا النواة فيها ناقص 11 او داكوغ، وعندنا لي زيليكترون دايرين بها. دونك هذه غادي نفترضوا بانها نوتر. فقدات الكترون يعني خرج من المسار ديالو، مشى لذره اخرى، فقدات الكترون فقداته. داكوغ، شنو غادي يولي عندنا؟ غتبقى عندنا النواة فيها ناقص 12 او غيبقى، ولكن الالكترونات غادي يولي مفقود واحد. دونك غادي يولي يعني ان بلس غتولي زائد او، غتولي شيطه او وحده. داكوغ. موديل d'un atome de sodium et d'un ion de sodium. Donc حتى l'atome de sodium il gagne un électron، يعني كتكتسب واحد الالكترون. يعني عندنا النواة ديالها زائد 17 او، عندها النواة وعندها الالكترون، كتكتسب الكترون يعني كتاخذ الكترون من جهه اخرى. دونك تتولي يعني بلس ان الكترون. داكوغ. Donc, modèle d'un atome de chlore et d'un ion de chlore. Donc, الكلور كيكتسب الكترون فتولي عنده شحنه سالبه اضافيه، تتولي شحنه اضافيه سالبه. الاول في هذا النموذج هذا ديال هذا يعني تيفقد الكترون. دونك شنو تيولي عنده؟ تيولي عندي شحنه موجبه اضافيه. داكوغ، تولي شحنه موجبه اضافيه لانه ما عندوش الكترون باش غادي يعوض هذيك الشحنه الموجبه، لان الالكترون الشحنه ديالو سالبه، باش يولي نوتر. داكوغ. اذا هذا النموذج يعني هذا المثال الاول، هذا الدوكيمون 1. كيف ما شفنا الدوكيمون 2 رحنا شفنا فيه هذوك لي ديتاي. داكوغ، لي ديتاي ديال الكلورور صوديوم الى اخره. دونك فوالا هاد لي تيكيت كتعطينا نماذج على هذا. دونك كيف ما كتلاحظوا هذا الكالسيوم هذا شنو وقع ليه؟ واش اكتسب ولا فقد؟ كالسيوم 2 بلس، يعني في هذاك القنت ديالو كالسيوم 2 بلس. شنو في نظركم؟ واش اكتسب الكترونات ولا فقد الكترونات؟ دونك شنو عندنا 2 بلس، يعني عندنا جوج ديال الشحن موجبه. شنو معنيت هذا؟ انه فقد الكترونات، يعني فقد الكترونات اللي هي سالبه. دونك شنو بقى عندنا؟ بقاو عندنا الكترونات موجبه. شحال فقد من الكترون؟ فقد جوج الكترونات، لان عندنا جوج بلس. دونك فقد جوج الكترونات، وبالتالي بقاو جوج ديال البروتونات اللي كاينين في النواه، بقى الشحنه ديالهم هي اللي بقات يعني مسيطره على هذه الذره، وبالتالي يعني فقد جوج الكترونات. نفس الشيء بالنسبه للمغنيسيوم، عندنا جوج 2 بلس، دونك حتى هو فقد جوج الكترونات. الصوديوم فقد الكترون واحد. البوتاسيوم عندنا 1 بلس وحده، دونك فقد الكترون واحد. عندنا السلفات عندنا 2 موا. السلفات اللي هو تجمع ديال SO4، يعني ذره ديال الكبريت اللي هي السفخ اس اللي كنرمزوا لها باس، محاطه ب4 ديال الذرات ديال الاكسجين. دونك هذا التجمع ديال لي زاتوم شنو طرا ليه؟ اكتسب جوج الكترونات، ما فقدهمش، اكتسبهم. لان شنو عندنا 2 موا، يعني جوج الكترونات فيهم شحنه سالبه تزادوا لهذا الجروبمون، دونك ولا عندنا 2 بلس. دونك فوالا هذا اكتسب الكترون، il a reçu un électron.
il a gagné 2 électrons. Donc 2 électrons. بيكربونات عندنا موان وحده، دونك واحد موان، دونك هذا يعني اكتسب الكترون واحد. دونك il gagne un électron. Le chlorure يعني الكلور gagne un électron، عندنا موان، دونك il gagne un électron. Le fluor il gagne un électron، عندنا موان. Le نيترات il gagne un électron، عندنا حتى هو موان. فوالا داكوغ. دونك عرفنا هاد الرموز هادي. دونك نمشيو لهاد. دونك هاد le document 3, séquence, c'est une séquence TSCE, donc la plateforme d'IELCOM, plateforme électronique, la plateforme électronique, titre de la ressource numérique, atomes et ions. يعني غادي نشوفوا فيها كيفاش les atomes et les ions غادي يكونوا، يعني كيفاش الاتوم غتحول الايون، يعني عن طريق الفقد ويعني بيرت ولا غان ديال الالكترون كيما شرحت لكم في لي تيكيت. دونك لوبجيكتيف ديال هاد الفيديو اللي غادي يكون في هاد البلاتفورم يعني موديليزاسيون دو لاتوم اي دو سون ايون كوريسبوندون. يعني غادي نشوفوا واحد الموديل ديال ان اتوم وليون ديالها كوريسبوندون، يعني كيفاش تيكون ليون ديالها. داكوغ. Tâche à réaliser, visualiser l'animation pour répondre à la troisième question. Donc عندنا la troisième question غادي نجاوبوا عليها من خلال يعني هذيك لا طاش، هذيك لا فيزواليزاسيون. عندنا اون انيماسيون غادي نشوفوها، يعني اون انيماسيون يعني تقريبا بحال الفيديو. دونك فوالا غادي نشوفوا هذيك الانيماسيون باش نقدروا نجاوبوا على السؤال 3. دونك لو سيت ويب كيف ما كتعرفوا تعليم tse.ma ou scanner le QR ديال سو ديسي. يعني هاد لو كيو ار شفتوه، هاد لو كيو ار غتسكانيه من الكتاب ديالك، غتسكانيه باش تخرج في هذاك لو سيت، في هذاك البلاتفورم نيميريك. داكوغ. دونك لي كون دو لا ريسورس، فوالا ها هي لي كون دو لا ريسورس، الذرات والايونات والجزيئات. دونك فوالا غادي تشوفوا يعني الايونات كيف ما كتلاحظوا. عندنا الهيدروجين اللي عنده الكترون واحد، عندنا يعني مجموعه ديال، عندنا الصوديوم اللي عنده شحال من الكترون، يعني عنده 11 الكترون، عنده زد ديالو ايتيكال 11. ثم الالومنيوم ثم ما الى ذلك. داكوغ. دونك émettre une hypothèse. دونك émettre une hypothèse يعني انطلاقا من اللي بدينا هاد لي زاكتيفيتي، يعني غنحطوا واحد ليبوتيز à propos de la formation de l'ion. يعني غادي نحط واحد البروبوزيسيون يعني à propos de la formation de l'ion. غادي نقول peut-être que la formation de l'ion est à causer par le gain ou le perte d'un électron. Peut-être que la formation de l'ion des ions يعني est formée par la perte ou le gain d'un électron. D'accord. Peut-être. Voilà. هذه ليبوتيز، لان ليبوتيز دائما فرضيه. اكستراير دي انفورماسيون. دونك غادي نخرجوا لي انفورماسيون من لي دوكيمون اللي عندنا. l'atome de chlore est électriquement neutre. Oui. Traduit cette expression par une relation mathématique. Donc كيف ما قال لك l'atome de chlore est électriquement négatif neutre، بمعنى انها يعني كهربائيا هي محايدة، بمعنى أن المجموع ديال يعني ديال المكونات الكهربائية اللي فيها تساوي الصفر. شنو هما المكونات الكهربائية اللي فيها؟ عندنا زد او، زد بلس زد او، زد او بلس، ياك زد او بلس بلس زد او موان. لأن الإلكترونات كتكون من يعني نواة وإلكترونات، دونك النواة بوزيتيف والإلكترونات نيجاتيف، دونك المجموع ديالهم ملي تيكونوا متساويين كيساوي الصفر تو سامبلومون. ممكن نكتبوها على هذا الشكل هذا. ممكن نقولوا مثلا فوالا، ممكن نقولوا 17 او بلس 17 او موان est égal 0. Pourquoi 17 او بلس شنو هما النواة، يعني الشحنة اللي كاينة في النواة. 17 او موان شنو هما الشحنة ديال الإلكترونات. هذه بلس وهذه موان، دونك est égal 17 moins 17 est égal 0. Tout simplement. Voilà, tout simplement.
دونك فوالا كيف ما قلنا، فلاتوم دو كلور اي الكتريكمون نوتر. علاش؟ لانه يعني عدد الذري ديالها اللي هو عدد البروتونات اللي هي الاشاره ديالها موجبه يساوي عدد الالكترونات اللي هما الاشاره ديالهم سالبه، وبالتالي نفس العدد موجب مع نفس العدد سالب يساوي صفر. يعني متقابلان، عددان متقابلان يساويان الصفر. هذا هو لا تراديكسيون ماتيماتيك ديالها كيف ما ذكرنا يعني قبل قليل. إذن هذا ثانيا. نمشيو لثالثا. comparer le nombre des charges positives contenues dans le noyau d'un atome à celui de son ion correspondant dans le cas d'un atome de sodium et celui de la chlore. Donc comparer قارن لو نومبر العدد او الرقم العدد ديال دي شارج بوزيتيف للشحنات الموجبه كونتوني يعني الموجوده دون لو نويو في النواه ديال في نواه ذره à celui de son ion correspondant. يعني شوف القارن بين عدد يعني العدد الشحنات الموجبه اللي كاينه في النواه مقارنه مع الشحنه ديال الايون ديالها، الايون الكوريسبوندون يعني الايون ديالها، يعني الشكل ديال الايون اللي تيكون عندها. يعني تقريبا كل ذره عندها شكل محدد ديال الايون، يعني او شكلين على اقصى تقدير، المهم غالبا تيكون شكل واحد. داكوغ. دون لو كا دو لاتوم دو صوديوم Na اي ديال الكلورور ديال اللي هو السائل دوكيمون. دونك غادي نشوفوا الدوكيمون هنايا هذا، نشوفوا الشكل ديال ان كيف ما قلنا شنو تيساوي ان سي بلس، والاخر الكلور فين هو الكلور سي موان. دونك عندنا ان بلس والسي ال موان، ان بلس سي ال موان. دونك العدد ديال ان زد ديال ان شحال هو 11، وزد ديال السي ال زد ديال السي ال هو 17. داكوغ. هنا شنو عندنا ان بلس والاخرى عندنا سي ال موان. ان بلس شنو معنيتها ان هذاك الصوديوم فقد الكترون مشى ليه الكترون. والكلور سي ال موان شنو معنيته انه اكتسب الكترون ولا زاد عنده الكترون، دونك زادت عنده شحنه سالبه. الصوديوم فقد الكترون، دونك فقد شحنه سالبه وبقات عنده شحنه ايجابيه اضافيه، نظرا لانه فقد شحنه شحنه سلبيه. داكوغ. دونك فوالا. دونك يعني ان الكترون واحد اللي تفقد في لو كا ديال الصوديوم، و ان الكترون واحد اللي اكتسب في الكا ديال الكلورور. داكوغ. دونك هذا بالنسبه للسؤال الثالث. نمشيو للسؤال الرابع اللي كيدخل في الخانه ديال لانتربريتاسيون. ليون كلورور est-il déficitaire ou excédentaire en électrons? Justifie-t-il le symbole Cl+. قال لك ايون الكلور ياك est-il déficitaire يعني خسر او اكسيدونتير يعني اكتسب الالكترونات. دونك يعني كيف ما قلنا سابقا سي فقد الكترون مشى ليه، لا سي اكتسب الكترون. علاش؟ لان السي ال مواه سافدير ان الكترون شحنه سالبه تزادت. وشنو هي الشحنه السالبه؟ هي الالكترون. دونك مادام انه الكترون تزاد اذا شحنه سالبه تزادت. فوالا. دونك هذا هو يعني هذا هو الجواب على السؤال 4. دونك الي اكسيدونتير ماشي ديفيسيتير، الي اكسيدونتير يعني تزادت عنده شحنه يعني سالبه. خامسا ليون صوديوم est-il déficitaire ou excédentaire en électrons؟ يعني واش الايون ديال الصوديوم واش هو ديفيسيتير بمعنى فقد الكترون او اكسيدونتير بمعنى اكتسب الكترون؟ جوستيفيتيل لو سامبول Na+ اللي كي يعني اللي تعطينا هذاك لو سامبول ديال Na+. دونك كيف ما قلنا سابقا Na+ فقد الكترون دونك فقد شحنه موجبه، شحنه سالبه. الالكترون شحنه سالبه، فقد شحنه سالبه. ملي فقد شحنه سالبه بقات عنده شحنه موجبه في النواه،
Donc, يعني le sodium, elle est déficitaire فقد électron d'accord. نمشيو للستة. ستة sur l'étiquette d'une eau minérale document 2 sont inscrits des ions monoatomiques et des ions polyatomiques. Oui, دابا قال لك في هذيك ليتيكيت ديال الماء المعدني sont inscrits يعني مسجلين des ions يعني ايونات monoatomiques يعني فيهم اتوم وحده et des ions polyatomiques يعني ايونات متعدده النواه. فوالا دونك فوالا فعلا كيف ما كنشوفوا كاينه متعدده النواه وكاينه يعني وحيده النواه. داكوغ. سؤال que veut dire ion monoatomique et ion polyatomique. Monoatomique فيه un seul atome d'accord. polyatomique يعني فيه plusieurs atomes يعني فيه الكثير من الذرات يعني هي جزيئة معينة في الواقع. d'accord. B classer les ions de l'étiquette يعني غنشوفوا بعدا هنايا عندنا الكالسيوم CA يعني هو رمز ديال يعني ديال ذره واحده ان سول اتوم. ما يمشيش شي حد يقول لي سي اتوم و ا اتوم. لا سي ا اتوم يعني سي يعني هذيك الماجيسكول سي ماجيسكول و ا يعني غير باش ديفيرونسيي بالكربون حيت الكربون فيه غير سي وحده. دونك سي ا هو الرمز ديال الكالسيوم دونك دائما سي ماجيسكول هي يعني اللي كتاكد لنا بانه راه غير واحد غير اتوم وحده. سي ا اتوم وحده. ام جي اتوم وحده لان ام اللي كبيره وجي غير باش تبين باسكو عندنا بزاف ديال اللي هذا اللي كيبداو بام. داكوغ. ان اللي هو الصوديوم ان يعني ذره وحده. ذره وحده. عندنا البوتاسيوم ك سي بوتاسيوم ك دونك ذره وحده فوالا مونو اتوميك. دابا غادي ندخلوا بلوري اتوميك يعني اكثر من ذره. عندنا السلفات. شنو كتلاحظوا في السلفات؟ عندنا اس اللي هو الرمز ديال السلفور اللي هو الكربون ماجيسكول اس ماجيسكول وعندنا حتى او ماجيسكول او حتى هي ماجيسكول. دونك او حتى هي رمز ديال اناتوم اللي هي ديال الاكسجين. وعندنا 4 اتوم ديال الاكسجين لان او 4 داكوغ. هذيك 4 التحتانيه رمز ديال او وهذيك دو موا كتحكم على اس او كامله اس او 4 كامله. داكوغ. دونك هنايا عندنا يعني بولي اتوميك يعني عندنا اكثر من اتوم. هنايا عندنا شحال من اتوم؟ عندنا 5 ديال لي زاتوم. عندنا لاتوم ديال السلفور وعندنا 4 ديال لي زاتوم ديال الاكسجين. دونك يعني 5 ديال لي زاتوم هذا في السلفات. عندنا في البيكربونات شحال من اتوم عندنا هنايا؟ عندنا الهيدروجين هي اش ماجيسكول الهيدروجين وعندنا السي حتى هي ماجيسكول وعندنا او 3 حتى هي ماجيسكول وفيها 3. دونك شحال من ذره هنايا؟ عندنا اش وحده سي وحده و او 3 يعني 5 ديال لي زاتوم. عندنا 5 ديال لي زاتوم وهذيك ناقص في القنطلي كتحكم على هذه كامله على الموليكول كامله يعني هاد البولي اتوم كتحكم عليها كامله. داكوغ. هذا البيكربونات. الكلورور سي ان مونو اتوم. علاش مونو اتوم؟ باسكو عندنا سي ماجيسكول وحده دونك لاتوم كنعبروها بلي ماجيسكول. لي ماجيسكول اللي كاينين هما عدد لي زاتوم اللي كاينين وكنزيدوا هذيك الرقم اللي كان تحت من شي اتوم دونك راه تيعطينا العدد ديال لاتوم في هذيك الجزيئه. دونك سي ال سي ان اتوم سي ال موان سي ان اتوم. الفلور اف سي ان اتوم مونو اتوميك. النيترات هنا النيترات سي ان بولي اتوميك. النيترات الي بولي اتوميك. شحال فيه من اتوم؟ عندنا الان اللي هو الازوت الازوت ثم عندنا او اللي هو الاكسجين او 3 ça veut dire 3 اكسجين 3 ديال الذرات ديال الاكسجين. دونك هاد بولي اتوميك شحال فيها من اتوم؟ فيها 4 فيها الان وفيها 3 ديال او دونك فيها 4 ديال لي زاتوم. داكوغ. دونك سالينا من هاد فين هو السؤال اللي حنا فيه دابا كو دير ايون مونواتوميك بولي اتوميك. دونك هادي نمشيو لبي classer les ions de l'étiquette aux ions monoatomiques et ions polyatomiques en précisant à chaque fois la charge d'ion. إذا غادي نكلاسيفيوهم يعني بمعنى غادي نرتبوهم ايون مونو اتوميك اي ايون بولي اتوميك. فوالا انا هاد العمليه درتها دابا مي بون انا غادي نرتبهم.
مع لي زيون. دونك عندنا الكالسيوم، عندنا المغنيسيوم، كالسيوم دو بلس، مغنيسيوم دو بلس، الصوديوم ان بلس، الكالسيوم ان بلس، عندنا الكلورور يعني سي ال موان، وعندنا الفلور اف موان. اذا هادو هما لي مونو اتوميك اللي عندنا هادو هما لي مونو اتوميك. لي بولي اتوميك شحال عندنا؟ عندنا ثلاثه ديال البولي اتوميك فقط. عندنا سلفات اللي هو اس او 4 2 موان، وعندنا البيكربونات اللي هو اش سي او 3 موان، وعندنا النيترات ان او 3 1 موان. يعني ناقص وحده، ماشي ثلاثه ناقص، ناقصها وحده، عنده غير شحنه سالبه وحده. نفس الشيء بالنسبه للبيكربونات. داكوغ. السلفات عنده ناقص جوج. مزيان. Donc, on a classifié, c'est bon. Alors, pour conclure, donnez la définition d'un néon monoatomique et d'un néon polyatomique. Donc, pour conclure, un néon, c'est quoi un néon? Un néon, c'est un atome au polyatome, hein, soit un atome, soit un groupement d'atomes qui ont soit perdu un électron, soit gagné un électron. D'accord? Alors, si il perd un électron, donc sa charge est devenue positive. Hein? Il a فقد électron. La charge ديالو كتولي positive. Si il gagne un électron, il اكتسب électron, sa charge كتولي négative. Donc voilà. Et un néon monoatomique, c'est quoi un néon monoatomique? C'est un néon correspondant à un seul atome. Un seul atome. Et un néon polyatomique, c'est un néon qui correspond à plusieurs atomes. D'accord? Plusieurs atomes. هذاك الجروبمون ديال plusieurs atomes اللي تيكونوا ملاصقين مع بعضياتهم، سواء تيفقدوا الكترون او الكترونات، سواء تكتسبوا الكترون او الكترونات. فوالا. دونك هذا هي لا كونكلوزيون اللي خاصكم تخرجوا من هذا بها من هاد لاكتيفيتي 2. اذا عندنا ليكسيك، عندنا ايون اللي هو ايون، ثم عندنا الكترون اللي هو الكترون. دونك يعني هو الالكترون التحركات ديالو هما السبب في هذه المشاكل كامله. دونك التحركات ديال الالكترون كيمشي كيجي كيعطينا الكترون سوا نيجاتيف سوا بوزيتيف. دونك فوالا. دونك نكتفي بهذا القدر هذا، والمره الجايه يعني الفيديو القادم ان شاء الله ندخلوا ليسونسيال دي كور. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون اي à la prochaine.